ازيكم يا شباب، عاملين ايه؟ في الفيديو اللي فات احنا اتكلمنا عن الشيبس والسبلاينز واتكلمنا عن الشيب ميرج. خلص السبلاينز وبعد كده دخلت على الكومباوند وشرحت الشيب ميرج، وقلت في حاجات مهمة هنشرحها لما يجي لها وقتها. بلاش اخلي يعني بمعنى اصح كده ارص البرنامج كله مرة واحدة قدامكم هتتلخبطوا، لكن لما هنروح للأداة معينة او لموديفاير معين في وقته، وقت استخدامه، هتفهموا هو بيعمل ايه. يعني مثلا لو انا شغال على اليو في مثلا بفرد يو في، احنا دلوقتي مش عارفين يعني ايه يو في، ولكن لما هنيجي عند مرحله اليو في او الانراب هنستخدم الموديفاير بتاع اليو في، هنفهم هو بيعمل ايه ودوره ايه. هي الموديفايرز كده، كل موديفاير ليه وقته، لكن في موديفايرز ممكن تبدا بيها شغلك. نزلت بوكس اهوت وعملت البارامترز بتاعته، الطول والعرض مثلا هخلي ده مثلا 50 50، هخلي دي 50 كمان. كده هو بوكس كامل 50 في 50 في 50 متوازي. تمام. وعندنا مثلا السيجمنتس، انا خليت مثلا 10 في الطول و10 في العرض و10 في الارتفاع. اوكي، كده البوكس ده جاهز. هنطبق عليه شويه موديفايرز. اول موديفاير هنستخدمه وزي ما قلت ممكن نبدا بيه شغل، يعني عشان لو انت عايز تعمل شغل معين عليه. عندنا هنا موديفاير اسمه ويف، تحت اهو خالص اسمه ويف. اوكي. طيب، ما عملش اي حاجه. ايه الشكل اللي احنا هنشتغل عليه مثلا؟ او الموديفاير ده مشهور بايه؟ مش متساويه. يعني مثلا لو عملت كده، عليت القيمه بتاعت اول اوبشن، هتحس ان هو بقى فيه تمويجة كده، عامل زي الموجة. الويف ليث زي ما انتنا شايفين كده، لو غيرنا كده في القيم بتاعته زي ما انت شايف. نفس الموضوع في الباث، نفس الموضوع هنا في الدايسي. فانت بتثبت على شكل معين من الموج مثلا اللي انت محتاجه، وبعد كده بتقول له شكرا. ده مثلا الارتفاع، لا انا عايز. طبعا انت كل ما هتكتر في السيجمنتس كل ما هيبقى الشكل دوت مختلف معاك. اوكي. همسح الموديفاير ده ونخش على الموديفاير اللي بعديه، اسمه ريبل. هو شبيه قوي نقدر نقول كده بالويف يعني، اللي احنا لسه كنا شغالين عليه. لو غيرنا في القيم بتاعة ريبل زي ما احنا شايفين، بيخلي الاوبجكت بتاعنا ملامحه تتغير سواء بالسالب او بالموجب. وبيقول لك برضو الطول بتاع الويف هنا زي ما احنا شايفين كده. شوف انت عايز تخليه على انهي شكل وبراحتك خالص. كده ريبل نفس الفكرة بتاعت ويف. الموديفاير اللي بعديه اسمه نويز. اول حاجة بنخلي مثلا السرعة بتاعتنا 10، والسكيل او حجم يعني النويز بتاعته ما تبقاش كبيره قوي. انا عايزها تبقى صغيره، ما تبقاش 100% كده، لا انا عايزها تبقى صغيره حوالي 15%. وحسب بقى الاتجاه اللي انت عايز تشتغل عليه، الاكس او الواي او الزد. هنا زي ما احنا شايفين كده المجسم بتاعنا شكله بقى يعني في زي نويز كده او تكسيرات بمعنى اصح في الاوبجكت. طبعا على الزد، وعارفين ان الزد هو اللي فوق واللي تحت، لكن الاكس يمين وشمال. فهو هنا في الاكس بغير على اللي جنبين بس، اللي هو السايد اللي قدام والسايد التاني، والواي اللي هو الجانب ده زي ما احنا شايفين كده. فانت لو حبيت مثلا تخليهم كلهم قيمة واحدة، مثلا 10 10 10، بس الكتلة نفسها بقت مفهوم ان هي كلها زي بعضها، النويز منتشر على الاوبجكت كله. طيب، هنخلينا حاطين النويز او الريبل او الويف، وعايزين نضيف معاه كمان اوبجكت يعني عايزين نضيف معاه كمان موديفاير مهم اسمه تيربو سموث، اللي احنا استخدمناه قبل كده. تيربو سموث اهو. تيربو سموث، بص هيعمل ايه. خلى المجسم شكله ناعم. لو قفلنا اف 4 زي ما احنا شايفين كده بقى ناعم، لان هو كتر في السيجمنت. التيربو سموث بيكتر في السيجمنت. لو انت عندك السيجمنت زي ما احنا كده شايفينها يعني قليله، عدد البوليجونز هنا هيضرب في 4. يعني انت شايف البوليجون ده هتلاقيه ضرب في 4. لو خليك مركز كده معايا واحنا بنعمل تيربو سموث زي ما احنا شايفين كده، زود 4 بوليجونز بدل ما كان بوليجونز واحد او بوليجون واحد بقى 4 بوليجونز. طيب، وانت ممكن برضو تخلي هنا ممكن يبقوا 8، يبقوا 16. كل ما هتزود في التيربو سموث العدد السيجمنتس او عدد البوليجونز هيزيد، ولكن خلي بالك من حسابات البرنامج. لو كترت في السيجمنتس او كترت في البوليجونز
هتلاقي البرنامج بقى معاك تقيل قوي، والفيو بورد مش عارف تتحرك فيها، البرنامج بقى بطيء جدا معاك. فخلي بالك، لكن انت لو شغال على بوليجونز معقولة هيكون البرنامج معاك خفيف. ده كان اول 4 موديفاير النهارده، كان ويف وريبل ونويز وتربو سموث. تربو سموث احنا خدناه قبل كده وعرفنا فكرته قبل كده، ولكن بنكرره تاني. وامتى بنستخدم تربو سموث؟ لما نلاقي معانا الشكل مكسر بنضيف تربو سموث عشان يزود فيه عدد البوليجونز بتاعتنا. هشوفكم الفيديو جاي ان شاء الله، ومعايا موديفايرز تانية هشرحها بشكل سريع. مع السلامة.